البنات كثيرات، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم البنات جيت نهضر لكم على واحد المرطب غزال البنات، جربته وقلت علاش لا نشاركو معكم، يعني تستافدوا معايا كما استفدت منه ونفعني حتى نتوما ان شاء الله ينفعكم، والاغلبيه غيكون يعني عارفينه راه معروف تبارك الله ما شاء الله في السوق هذا العام كاع خاصة، يعني تبارك الله كلشي، يعني كلشي شاريه كلشي كيستعملو. المهم البنات كنهضر لكم على هادي سنونان. سنونان ما ادراك ما سنونان، راه كلشي غيكون عارفها. هذا البنات مرطب ديال اليدين والرجلين، يعني كتستعمليه من الليل لليل. من الاحسن انا كندير ليه كنستعملو في الليل لليل، يديا كنرطبهم صباح وعشية، ما رجليا لا، غير في الليل كنعمل لهم تقاشر. كيجيو خطير البنات، كيخليوك ديما ترطبي رطبي اليدين والرجل كيخليهم مرطبين. والبنات اللي كذب عليكم شحال كنسمع بشي اخوات الله يهديهم كيقولوا كيبيض، ما كيبيضش البنات نهائيا، هو مرطب فقط، لا علاقة له بالتبييض، يعني اللي بيض راه بيض، اما هذا ما عنده علاقة بالتبييض الا الترطيب، هذا خاص بالترطيب البنات. مني اللي عنده سميتو بحال دابا رجيلاتو حارشين ولا دوك القديمات ديالو حارشين، هذا راه زوين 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 بزاف البنات، 100%، ماشي زعما نسبه كبيرة، يعني 100% كنعطيه هنا 100% واكثر كاع. حيت جربتو عجبني الصراحة. ايوا المهم جيت نشاركو معكم، نتمنى ان شاء الله حتى نتوما تجربوه وحتى نتوما تقولوا لي في التعليق واش نفع معكم ولا لا، واش عطاكم نتيجة. انا بعدا عطاني نتيجة، وهذا يعني ما كنستغناش عليه نهائيا. كتسالي لي وحده كناخذ وحده اخرى، زوين زوين بزاف البنات، وفيه ريحه زوينة. وعلى الشكل ديالو هو شتي ما جاليش بزاف، يعني كيجي على هذا الشكل هذا، كنعملو على هكا، يعني اليدين كاملين من الفوق ومن التحت على هذا الشكل. صافي ملي كتسالي شقاك، ملي كتسالي الشقة ديالك والمعينات والمسائل ديالك، كترطبي يديك، ترطبي رجيلاتك، صافي ونعم سيدي. كيقول لي داك الشيء رطب على مزيناتو، كيعطيك واحد الملمس رائع البنات، وواحد الرائحة فن، واحد الريحة فيها غزاله غزاله وحق الله، ما يعني تبارك الله ما شاء الله، ما كتكرهيش توقف في يديك 24 ساعة على 24 ساعة. نتمنى البنات يعجبكم هذا الفيديو، وما تنساوش البنات الجدادات اللي يلاه كيشوفوا القناة يشتركوا، ولايك البنات للفيديو، وشكرا بزاف على التفاعل ديالكم، وشكرا على الكلمات الزوينة اللي كتقولوا في حقي، وكنبغيكم كاملات. يلا نتمنى لكم ليلة سعيدة وبسلامه عليكم.